السلام عليكم. بعد ما هضرنا في فيديوهات سابقة على المراهقة والخصائص ديالها، وهضرنا على مواضيع كالنمو الجسمي والنمو العقلي عند المراهق، في هذا الفيديو غادي نهضروا على النمو الانفعالي. فكما كنعرفوا مرحلة المراهقة كتبان فيها بزاف ديال التغيرات، ماشي غير في الجسم ولا في العقل، ولكن حتى في المشاعر والانفعالات. وهذه التغيرات كتكون قوية وحادة لدرجة أن الولد ولا البنت اللي كانوا في الصغر هادئين ومطيعين كيتحولوا في هذا السن لوحدين اخرين، وكيبداو يتصرفوا بطرق كتخلي الاباء والامهات يحتاروا فيهم. فالمراهق كتولي ردة الفعل ديالو عنيفة، كيتقلق بالزربة وكيبكي وكيغضب على اقل حاجة، ويمكن ما يعرفش حتى هو علاش كيدير هذا الشيء، وما يقدرش يشرح السبب. بحال الدري الصغير مثلا في صغرو الا رفضتي ليه شي حاجة كينقز ويبكي وما يبغيش يسكت حتى تحقق ليه الطلب ديالو. ولكن الفرق ان هذا الشيء كان عادي في طفولته، ودابا ملي كبر كيولي عنده غضب مختلف كيعبر عليه بطرق كيكون فيها ضرب البيبان ولا الهروب من الدار ولا يقطع حوايجه الى غير ذلك. والمشكل هنا ماشي في السبب الباين بحال شي كلمه سمعها ولا ما عجباتوش ولا طلب رفضتيه ليه، ولكن في العوامل اللي كتحركه من الداخل. راه كيكون عايش صراعات كثيره ومكبوته، وكيستغل اي لحظه باش يفرغها ويطلق داك الغضب اللي مكمش في الداخل ديالو. وهذه الانفعالات العنيفه راه مرتبطه بشكل كبير بالتغيرات اللي كتعرفها المراهقه، سواء من الناحيه الجسديه او النفسيه او العاطفيه. فمثلا كيبدا يلاحظ بزاف ديال التحولات في الجسم ديالو، وكيتساءل على المعنى ديالها، وكيتخوف وكيحس براسو مختلف. ومع الاسف الاغلبيه ديال المراهقين ما كيحصلوش على التوضيحات اللي خصهم من عند الوالدين ولا المدرسه، وكيحسوا بواحد الوحده في هذا الشيء. واحد من اقوى التغيرات اللي كيزيد من توتر المراهق هو ظهور الدافع الجنسي. هذه الرغبه كتكون قويه، ولكن المجتمع ما كيقبلش التعبير عليها، والدين كيربطها بالاطار الشرعي اللي هو الزواج. وهذا الزواج ماشي متاح للمراهق في هذا السن بحكم الظروف الاجتماعيه والماديه، وبالتالي كيبقى المراهق مخربق بين رغبه داخليه ملحه وواقع كيمنعه. وهذا الشيء كيولد عنده واحد الصراع وواحد القلق واحيانا شعور بالذنب، خصوصا الى مارس العاده السريه او شاف شي حاجه خارجه على الاخلاق. وهنا كيولي كيشعر بالاثم وكيبغي يكفر على داك الشيء، وكيتجه بشكل مفاجئ وقوي للدين. ولكن هذا الشعور الديني ما كيبقاش مستقر، وكيطلع ويهبط حسب الحاله النفسيه اللي عايشها. وهنا كيظهر الصراع الديني واللي كيتجلى في الرغبه ديال المراهق انه يفهم الدين ويقارن بينه وبين السلوك اللي كيدير. ولكن حتى هذا الشيء كيخلق ليه واحد النوع من التناقض، لانه بعض المرات كيلقى راسو كيحيد على طريق الدين، وبعض المرات كيبغي يرجع، وكيولي عنده واحد الشعور بالذنب، وكيدخل في واحد الدوامه من التانيب والعوده المؤقته، ومن بعد العوده لسلوك اخر. وهنا خاصنا نفهموا ان هذا التذبذب ماشي كفر ولا الحاد، بل هو علامه على نمو فكري وواحد الرغبه في الفهم، وان عقله ولا كيناقش ومبقاتش تكفيه الاجوبه الجاهزه. وفوق من هذا الصراع كاين صراع اخر كيعيش المراهق، واللي كيتعلق بالهويه ديالو وبالرغبه في استقلال الشخصيه. هو ما بقاش باغي يعيش تحت سلطه الوالدين بحال ما كان في الصغر، وباغي يقرر بوحدو، يخرج وقت ما بغى ويجي وقت ما بغى، ويختار صحابه بوحدو، وما يبقاش يبرر كل تصرف دارو. ولكن من جهه اخرى الوالدين باقي فيهم الخوف عليه، وباغيين يعرفوا فين مشى ومع من ووقتاش يرجع، واش التصرفات ديالو مناسبه ولا لا. وهنا كتوقع المواجهه، وكيعيش المراهق صراع داخلي بين رغبته في الحريه وبين القيود اللي مفروض عليه، سواء من الاسره او المجتمع. وهذا الشيء كامل كيخلق عند المراهق واحد التوتر داخلي كبير، وكيبدا يتصرف بطرق فيها تهور، وغالبا ما كيبان في صوره ماشي متوازنه. ولهذا خاص الاباء والامهات والاساتذه وكل من عنده علاقه بالمراهق يفهموا هذه المرحله ويعرفوا كيفاش يتعاملوا معاه، ماشي بالعنف ولا بالتقليل من القيمه ديالو ولا من المشاكل ديالو، ولكن بالحوار والتفاهم والاحتواء. وخاص من الصغر نعودوا الابناء على النقاش والمشاركه في الراي، باش ملي يوصلوا للمراهقه يكون الحوار بيناتهم وبين والديهم عادي، وما يحشموش يهضروا معاهم حتى في المواضيع الحساسه، ويكون الاب او الام هو اقرب شخص لهم، ماشي غريب يخافوا يحكيوا ليه. وخلاصه القول ان المعامله ديال الطفل في الصغر ديالو هي اللي كتشكل العلاقه ديالو مع والديه. فالمراهقه الا كان الاب واعر وقاسي وما كيعطيش الولد واحد الفرصه يعبر ولا يشرح، طبيعي انه في المراهقه يهرب منه ويقلب على الاستقلال، واحيانا يعارضه ويواجهه. اما اذا كانت العلاقه مبنيه على التفاهم والثقه من الاول، فالمراهق غادي يبقى قريب منهم، وغادي يحكي لهم على همومه والمشاكل ديالو، وغادي يلقى عندهم الحضن الامن اللي عاونوه يتجاوز هذه المرحله بسلام.
الى عجبك الفيديو ما تنساش دير ليه اعجاب واشتراك في القناة، وتقترح علينا مواضيع في التعاليق اللي نهضروا عليها في شي فيديو اخر.